هذه التحليه من شفت عقبه دارها قلت عليه لا اللي نجربها انا تاني عجبتني بزاف، بصح غادي نديرها بطريقتي وفي الاخير نقول لكم الا مليحه ولا لا. انا جيبي كسرونه ديري 3 كيسان تاع عصير برتقال تكوني معصراته ومصفياته، ديري 3 مغارف كبار تاع مايزينا و3 مغارف كبار تاع سكر، حطيهم كيما هكا فوق النار، خلطي شويه هكا بارد في بارد، حطيهم فوق النار ديريهم على نار قليله كي يتقالوا بهذا الشكل. جيبي لي غامكه تاوعك ولا فناجيل ولا اي حاجه تكون عندك نتيا وديريها دهنيها بالزيت، ولا كيما انايا تاوعي هكا بالخف، ما غاديش ندهنهم بالزيت خاطرش تاع بلاستيك لما نقدر نتحكم فيهم ماشي كيما فنجال. خليهم يبردوا حوالي 2 سوايع وروحوا جيبي نص لتر تاع حليب، ديري 3 مايزينا و3 سكر وخليهم فوق النار. هنايا كي تقالوا لي جبت مغرف كبيره تاع كاكاو، عفوا تاع نوات كوكو، وملعقه تاع زبده. انت لما عندكش نوات كوكو ديري تقدري ديري ليكستري تاع نوات كوكو. وزيدي هنايا بعد ما جبنوا راني نزيد هنايا الكميه الفوقانيه نعمرها كاع حتى الفوق كيما هكا، ندير المغرف وكل شيء باش ما تنتقبليش. وزدت هنايا كان عندي هكا بيمو ولا ماكسون اللي كان عندك لي عندك ديريه. وانا بعد ما خليتهم بردوا كاع كيما يقولوا 4 سوايع هكا، جيت قلبتهم بكل سهوله نقلبوا معايا زعما ما غبنوني ما والو، قعدت نقول يا عقبه ولو كان اليوم ما ينقلبوش. وفي الاخير هذه هي النتيجه تاعهم، يجوا شابين بزاف بزاف بزاف، يرقصوا وحدهم رقيص. شنقول لك هذه الوصفه غير جربيها قبل ما يكملوا هذو 10 ايام من الولا وتبدي في كور واعطي العوره. المهم بنه خطيره، غير روحوا جربوها، بنان بزاف، وما تنسيش بارطاجيها.